سلام البنات، مرحبا بكم في قناة طبخ وتدابير ريمونة. الفيديو تاع نهار اليوم كما راكم تشوفوا خيرت لكم طبق تاع المتوم الجزائري bien sûr. انا درت لكم الطريقة العاصميه يعني تاع الوسط، mais دوك كل ولاية وكيفاش يديروه. Bon، هي 100% عاصميه à part un seul truc زدتو، يعني اضافه زدتها ما كانوش يديروها ناس زمان. وكيما نعرفوا premier jour تاع رمضان عندنا شربه فريك، عندنا بوراك، عندنا اللحم الحلو، وعندنا ou bien متوم ولا كبده مشرمله. Donc راني بديت لكم ان شاء الله normalement في سلسلة رمضانيه، مازال ان شاء الله ندير لكم شوربة فريك واللحم الحلو. نروحو نشوفوا الطريقة. هنا كنت شريت viande hachée، وشنو تاع la dinde، viande hachée الحمراء تاع la dinde، يعني la viande rouge تاع la dinde باش نكونوا واضحين. شريت قيس 35000، وهنا شريت قيس 45000، 45000، un grand morceau، انا اللي قطعته هكذايا morceau ات. Donc نشوفوا طريقه التحضير تاع la viande hachée. D'abord نتبلوها ونخلوها ت reposer. هي معروف les épices اللي ندارو في المتوم، عندنا كمون هو الاساسي كامل، هاي اللي كان راني درت هنايا زوج مغارف، وكاين فلفل الكحل وكاين الثوم والملح. هاي اللي درت نص مغرفه تاع فلفل الكحل والملح. انا دوك هنا ما رانيش رايحة ندير parce que علاش درست هنا مع الثوم تاعي une bonne quantité تاع ملح، donc ما راحش نسحق كامل في الطبق ندير الملح. هاي ليك نزيد غير هاد الثوم هي اللي راح تملح لي كلش. هايليك قسمه ندخل النكهات ما بيناتهم، ومن بعد نزيد بياض البيض. وشنو ما نديروش كامل، نتوما عينكم ميزانكم، بداو طمو وشوفوا. في ال début يبان لكم جاري، ومن بعد une fois تخدموه بيديكم شوية خلاص. هاي ليك انا دوك هكذايا نغطيه papier film ونخليه في ال frigidaire ي reposer le temps اللي نروح نطيب اللحم الاخر تاعي، مع bien sûr le temps اللي نطيب في الكوكوطه. هنايا هاي ليك dans une cocotte شريت قيس 10000 لوز برك، نحطو مع السمن برك، نحطو يتحمر قيس ما ياخذ لي تحميره، ومن بعد تيك نحيه، ومن بعد باش نبدا نطيب نحمر في اللحم تاعي. هاي ليك انا هنا tellement تلهيت بالهضره bla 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 نسيت اللوز تاعي، هام ليك تحرقوا لي quelques. Bon واش عليه هذوك ماشي problème، نقدر نحيهم، mais الاخرين راهم محمرين ça va. دوك هنايا نحط اللحم تاعي، هذوك les morceaux تاع اللحم نحمرهم في هاد السمن اللي قليت فيه اللوز باش ياخذ البنه. Bien sûr زدت شوية زيت، زدت كمية تاع الزيت. هاي ليك الاضافة اللي قلتها لكم، parce que الطبق العاصمي اللي يجي 100% algérois ما يديرولوش البصل، يجي غير بالثوم. Mais دوكا رانا في 2019 راكو على بالكم، en plus de ça الحاجة اللي دائما تكون منفعه لصحتنا ما نقولوش عليها لا لا. هاي ليك ومن بعد نزيد la même chose اللي درتها في la viande hachée نزيد نديرها هنايا، نص مغرف تاع فلفل كحل، زوج مغارف تاع كمون، والثوم مخلطه مع الملح. و bien sûr نخلوهم يتقلاو bien. شوفوا قد ما الاطباق تاعكم هادو التقليدية تخلوهم يتقلاو، que ce soit الشوربة، que ce soit الكباب، que ce soit المتوم، قد ما يتقلاو قد ما البنه تاعهم تجي exceptionnelle هايلة، ما تشبعوهمش. هاي ليك انا زدت الكمية اللي بقات لي من الثوم، وبالاكو الملح كي تدرسوها مع الثوم، parce que كيما موالفه نقول لكم normalement راكو حفظتوها معايا، الكمون والثوم كي يتلاقاو الملح عسوا روحكم عليه. حاجة مسوسه normal تداوى. انا هنا راني دايرة هذه المريقه تاعي تسخن، تضحكوا عليا لو كان نقول لكم تاع واش هاد المرقه. كنت طيبت في الكوكوطه الحميصه مع شوية فلفل الكحل وكلش، وانا نستعمل حميصه تاع الثقة. Bon هذه c'est pas une publicité mais عن تجربه، كي نقول لكم كي طيبوها on dirait راهي طايبه الحميصه باللحم، tellement هذيك المرقه بنينه كي حبيت نمرق بها. Parce que علاش الحميصه تاعي ومن بعد راح نحطها غير في la fin ما طيبش يعني باش تطلق البنه ولا. Alors مرقت شوية بالمرقه تاع الحميصه ونزيد الباقي. بالماء، parce que علاش ما حبيتش نفرغ كامل المرقه تاع الحميصه، on sait jamais تجيني مالحة parce que راهي متبله وكلش، mais تمد لكم واحد البنه هايلة. والحاجة كيما قلت لكم اللي تمد لنا des vitamines، فيها des vitamines، ما نقولوش عليها لا لا. هاي ليك نتوما مرقوا قسمه يتغطاو هكذا les morceaux تاعكم تاع اللحم، وبعد غلقوا عليهم الكوكوطه، خلوهم يطيبوا. كي تحسوا تهزوا ساعة على ساعة la cocotte تاعكم، كي تحسوا باللي بدات genre شوية نشفت المرقه شوية، فتحوا عليها، تيستيو اللحم تاعكم بيدكم، شوفوا est-ce que طاب ولا لا لا. انا هنا كان طاب لي الزبده. هاي ليك عاودت درتو فوق النار قسمه بقبقت لي المرقه شوية، من بعد راني نرمي لها الحميصه اللي كنت موجدتها. هاي ليك وكنت شكلت entre-temps des boulettes تاعي تاع la viande، هامليك نحطهم كيف كيف يطيبوا لي مع المريقه. انا bon هنا استعملت باللحم تاع la dinde، من المعروف انه الطبق تاع المتوم يطيب باللحم الغنمي، هذه باش نقولها ونعاودها، مش لي منا mais كل واحد على حساب مقدوره. رانا على بالنا اللحم دوكا شحال راهو يسوى وكلش، واحد ماشي يروح يطيح روحو en panne غير على جال باش يدير. En plus هذا والله غير بان تقول شيك اللحم، ما يبانش كامل اللحم تاع la dinde باللي volaille، يعني دواجن ماشي. هاي ليك دوكا قبل ما نعاود نغطي عليها نزيد لها كيما راكم تشوفوا مغرف تاع كمون هكذا، ومن بعد نمخدوها شوية قسمه يدخل هذاك الكمون بلا ما نفتتو la viande hachée تاعنا. الواحد pourvu que ما يخليش في قلبه حاجة ولا. انا هنايا دوك نغطيها نخلي la viande hachée تاعي طيب. نتوما تحبوا تغلقوا عليها في la cocotte تاني 10 minutes هكذاك un quart d'heure، عاودوا حلوا عليها كيف كيف. هاي ليك هنايا هذا هو الشكل النهائي تاع الطبق تاعي. شبحت الله الله في الطويجن، طويجن صغيور. Donc جا يعني ما شاء الله، parce que انا خلاص كليتو كملتو. Donc قلت لكم جا ما شاء الله، والله ما تروماركيو la différence. زعما تقولوا bon اللحم الغنمي عنده البنه تاعو وحدها ما نكذبوش، بصح اللي يطيبوا بالبقري والله ما تروماركيو entre بقري ولا هديه تاع la dinde. وهاي ليك زدت درت فوقو هادوك اللويزات اللي كانوا. كي نقول لكم بصح والله واحد البنه هايلة يعني ما شاء الله. ماذا بيا تجربوا هذا الطبق بنفس الطريقة، و c'est pas la peine les Algéroises يدخلوا يقولوا لي درتي فيه البصل ومنا، رانا على بالنا رانا كاع des Algéroises ورانا كاع des Algériennes، وعلى بالنا الحاجة اللي تندار واللي ما تندارش. بصح الواحد كل واحد يشوف على حساب صحته ويشوف على حساب les vitamines اللي يحب يكسبهم ولا كيما قلت لكم. Donc كيما قلت لكم مقبلات، ماذا بيا تجربوا الطبق، ترجعوا لي في les commentaires. Bon واش عليه، جربوه ان شاء الله le premier jour تاع رمضان ورجعوا لي في les commentaires l'avis تاعكم est-ce que مليح ولا لا لا. هنا نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم بزاف بزاف، ما تنساوش تبارطاجيو la vidéo مع les amis تاعكم هكذا باش genre la communauté تاعنا كيما موالفه نقول لكم تزيد. بقاو على خير، تهلاو في روحتكم، والى فيديو لاحق ان شاء الله. سلام، bye bye.